بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. فلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. قل لمن الأرض كنتم تعلمون. سيقولون لله. سيقولون لله. قل العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم
وإنهم لكاذبون قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله سيقولون لله قل فلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش سيقولون لله سيقولون لله قل فلا تتقون سيقولون لله قل فلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء قل فأنى تسحرون سيقولون لله قل فأنى تسحرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل فلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء قل فأنى تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من الله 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 الله
وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على سبحان الله ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعل بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله سبحان الله ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق فتعالي عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون ما
اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالي عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على كما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله من اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة فتعالي عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على
التي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون
شقاوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإن فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا إنهم هم الفائزون فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون قال كم لبثت
لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم لو أنكم كنتم تعلمون إني جزيتهم اليوم بما صبروا إنهم هم كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قل لو أنكم كنتم تعلمون قل كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون إني جزيتهم اليوم بما صبروا إنهم هم الفائزون كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قل إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون قل كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين
لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى فتعالى الله الملك فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا صدق الله العظيم.